الكحه اللي كثرت في هاد الايام وكثر الايام تاع البرد اللي رانا فيها. حنوريكم وصفه طبيعيه للكحه جربناها ونفعتنا بزاف بزاف، سيرتو في هاد الايام تاع البرد. راه البرد بزاف، راهي لا قريب راه الغيوب، وان شاء الله تجربوها تنفعكم باذن الله. طريقه التحضير سهله بزاف بزاف. هاد الوصفه متكونه من البصل انا خيرت البصل الاحمر، ولا عندكم بصل الاصفر معليش ديروا البصل اللي عندكم. والمكون الزاوج هو العسل، والاحسن يكون العسل طبيعي. الحبه تاع البصل تربوها مليح مليح، زيدوا معها العسل على حساب الكميه اللي يكون باغينها. ديروا مغرف زوج، انا ننصح بالعسل خير من السكر. خلطوا مليح مليح وخلوه ساعتين حتى ل3 يطلق. ننصحكم ديروا كميه قليله تاع النهار وتشربوها وتزيدوا ديروا الغدوه ليه، ما تكثروش الكميه خاطش هذا المكون ما نقدوش نحافظوا عليه مده طويله. صفوه كما هكذا كما راكم تشوفوا، تتحصلوا على هذا السيرو الطبيعي الناتوريل ومليح بزاف بزاف للكحه، وخاصه الكحه اللي نسموها لا تو غراس، راح يخرج لكم كاع لي كلاغ اللي في حشاكم اللي في الصدر تاعكم وينقيه لكم. ديروا هذا السيرو في الفريجيدار، شربوا 3 خطرات في النهار، والغدوه ليه ان شاء الله عاودوا نفس الشيء. راح نوريكم ثاني وصفه واحده اخرى متكونه باللفت والعسل. انا شريت اللفت الاصفر، اللفت اللي عندكم ديروه، العسل من الاحسن يكون طبيعي. نخولك من الداخل باش نديروا العسل الداخل، وهذاك العسل غادي يتخلط مع اللفت وغادي يعطينا سيرو طبيعي نافع بزاف للكحه. خلوه ينطلق بزاف في الفريغو، va avoir مليح سيرو تاع لاتو. انا بروخي شربته ماما يا تالي واللي ياخذ الحمد لله بيش في الجميع. السيرو الاول اللي تحصلت عليه بالبصل والعسل راكم تشوفوا طبيعي صافي ما فيهش المواد الكيميائيه ونافع بالبزاف. والسيرو الثاني نتاع اللفت مع العسل راكم تشوفوا صافي طبيعي ما فيه لا مواد كيميائيه لا والو، وزيدوا بليس ينفعكم بالبزاف. ان شاء الله الشفاء لكل المرضى. وما تنسوش الدواء لاهو في دارك.